Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali wa waladi. Bismillahi ala ma a'tani. Allahu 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 Rabbi, la ushriku bihi shay'a. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa a'azzu wa ajallu wa a'zamu mimma akhafu wa ahdhar. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali wa waladi. Bismillahi ala ma a'tani. Allahu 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 Rabbi, la ushriku bihi shay'a. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa a'azzu wa ajallu wa a'zamu mimma akhafu wa ahdhar. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وصلى الله تعالى على خير خلقه
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله على نفسي وديني، بسم الله على أهلي ومالي وولدي، بسم الله على ما أعطاني. الله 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 ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.